الحمد لله الذي منحني فرصة أن أبين لكم بشيء مما في صدري من العواطف الودية لباكستان. إخواني الطلبة وأساتذتي الكرام، إن المملكة الإسلامية باكستان التي أسست على مبدأ لا إله إلا الله ومحمد رسول الله كفى بذاك دليلا إن ما كنا نريد إلا أن نحصل أو ننال وطنا نوحد فيه الله تعالى ربنا ونطيع رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ونمارس من أمورنا الدينية وعملياتنا المجتمعية على حسب ما قال الله تعالى وما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني الطلبة، أنتم تعرفون إننا كنا قبل حرية باكستان تحت سطوة الكافرين المشركين وسيطرة الهنود الذين قال الله تعالى فيهم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. إخواني الأحبة، فبدأوا عداوتهم القديمة وصاروا يجبرون على المسلمين أن يفعلوا ما هم يفعلون، وصاروا يفترونهم إلى أن يعبدوا ما هم يعبدون، ويفترونهم على أن يعبدوا ما هم يعبدون، ويجبرون عليهم ليشركوا بالله تعالى ويؤدوا الكلمات المكفرة بألسنتهم وأفواههم لهم بالله. إخواني الأحبة، فلما رأت كبارنا وعلمائنا ففهمت أن اليهود وخافوا ألا يضيئوا إيمان المسلمين الراسخ ولا تظل أقدامهم الثابتة ولا تظل قلوبهم الآلفة بمحبة الله، فقاموا وهتفوا وقالوا أن المسلمين والهنود لا يمكن الاجتماع بينكم لأجل اختلاف سياستهم ولأجل اختلاف سيرتهم ولأجل اختلاف أحوالهم ولأجل اختلاف عباداتهم. فإخواني الأحبة، وهم قالوا لنا أصول ولهم أصولنا تمتاز وتختلف من أصولهم، لذا لا يمكن الاجتماع بيننا، فلا بد لكل الفريقين أن يفارق الآخر. إخواني الأحبة، فجد علماؤنا واجتهد كبارنا ومنهم الرجال اسمه علامة محمد إقبال والقائد العظم محمد الجنة. إخواني الأحبة، ومنهم مولانا شوكت علي جوهر وأخوه مولانا محمد علي جوهر اللذان إذا كان دون أسلاك السجن أرسلت إليهما أمهما يا ولدي حاربا للحق تشجعا وإن اشتمتما على أن تقتلا وتستشهدا. إخواني الأحبة، فاسم هؤلاء الرجال على رأس فهرس. إخواني الأحبة، لم نحرر هذه باكستان إلا نأتي بصورة إسلامية، بصورة انقلابية، لكن إخواني مضت مدة طويلة حتى إلى 70 سنة ما وعدنا العقود الذي عهدنا بالله. إخواني الأحبة، اليوم نرى الرجل يقتل ولا يعرف لماذا قتل، وورثاؤه لا يعرفون لماذا قتل. وإخواني الأحبة، أنا أنصح لكم لا تيأسوا من رحمة الله، بل قوموا واجتهدوا وهتفوا واجعلوا الباكستان كما تمنى كبارنا. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.